موكب الحاج باسم الكربلائي في قضاء المدينة. الآن التوزيعات مثل ما تشاهدون ما شاء الله تبارك الرحمن، تنسيق عالي جدا من أجل إظهار الموكب بصورة جميلة. أي دعم من الحاج باسم الكربلائي ماكو، دعم ذاتي من خدام الموكب والخدام جميعا. عندنا جمعية سنوية وما عندنا أي دعم خارجي. الحاج باسم متواصل مع إدارة الموكب اللي موجودة هنا، يعرف بالموضوع. الحاج باسم الكربلائي ما عنده علم مضبوط هو بأن يتواصل ويا الكادر، بس العام 2019 اجانا الشاعر الكبير حسام الحمزاوي، اجى التقى بينا هنا واخذ ويانا الصور، قال انا اوصل ان شاء الله معلومة للحاج باسم الكربلائي فما يخص بالموكب. واتصلنا بحسام الحمزاوي وقال معلوماتكم وصلن للحجي ان شاء الله، وشاف الموكب وان شاء الله يشكركم والحمد لله. إذا باسم الكربلائي راد يلتقي بيكم، شنو الشيء اللي راح تطلبوه من عنده؟ مثل باسم الكربلائي يلتقي بينا هذا شرف إنه، فلكل حادث حديث بعد هذا اللقاء، ما تعرف أنت الأيام شنو ضمت لك. وإحنا حبا لهذا الخادم الكبير الحاج باسم الكربلائي الرادود الكبير، حبا به سمينا الاسم باسمه. أدري ضلوعك ليش كسراها كسراها.